حسابات اني يعني مو رخصتك. يعني تريد انت اي انا يعني مو انا اللي اسالك على ذا. لا، ما تسالني شيء. شعراء العراق. خلي لها هنا عدد. عدد شعراء العراق. اي 1 مليون كافي؟ ما اعرف. يعني عدد شعراء هسه اعطيته 1 مليون؟ في الكتابة لو X نضربها. براحتك. 0 يساوي جايك زائد، وهاي خاطر استاذ جبار واستاذ عداي، 1000 2000 5000. يعني شنو الخاطر جبار وعداي؟ يعني شنو خاطرهم؟ لان هم عندهم اكثر من هذا العدد يمكن. هسه طيب غير شعراء يستحقون واجوا وصاروا عدد، يعني لو شلون مثلا؟ انا جبار، استاذ جبار الي قال لي، قال حتى اللي يكتب دار مزاحف اعطيه هوية. هاي بالقديم، وذني كلهن ما انعاد النظر بهن. هسه صارت اختبارات. اختبارات من قبل موجودة. من قبل ما موجودة. اليوم شلون ينطون هوية بدون اختبار؟ هاي يسال بيها استاذ جبار، هسه صارت، بس القديمات ما حد عاد بيهن النظر، خلوا ببالكم يعني هاي خلوها ببالكم، ماكو هوية قديما عاد بيها نظر. وعلى مسؤوليتي. يجي يلقاه صار له سنتين، يجي رئيس اتحاد جديد، تبديل هويات تجديد يطير قديمة. هسه العدد هم زين 5000. 5000 زين هسه 5000. بعد عندي تقسيم. الخمسة راح تقسمهم؟ 4. هاي رايي هذا، هسه انا ما لي علاقة بجبار. يسويهم 100,000 2,000,000. تمام. تقسيم 4؟ اي 5000 تقسيم 4 125. 1250. و250. زين؟ هسه اللي يساوي هذا عدد 1250. ناقص. هم راح تنقص منه؟ مو هواي. ناقص 1200 1130. لحظة لحظة لحظة. هسه العدد هنا صار عندنا 1250 شاعر. 1250 شاعر. ايش راح تنقص منهم بعد؟ ما نقص، هاي 1120. بقيت 1120 لو نقصت هسه نقصت. اي قال راح يبقون عندي 130. خلص كل محافظة 10 عدد حلو مبدعين. بس احنا يعني العدد شلت الاقليم بهيج حاله؟ ما هم من الاساس مشولي. حلوين هاي 130. يعني شلتهم لانه مثلا ما عندهم شعر غير؟ لا اي هم ما منتمين للاتحاد. الاقليم كله. تمام 130. حلو تقسم على 10 محافظات 13. على 13 محافظة بيش حاله؟ اي حلو قصدك. اي كل من 10. وهم حتى لا يضوج الباقين. هاي زائد. شو الزايد بعد؟ 50 هم حتى لا مع المجاملات هاي 18 شهر كل محافظة. مجاملات. يعني هسه على هذا العدد وجاملت؟ ها؟ على هذا العدد الصحيح اللي لازم يصير. هاي تحكي لي انا. والا ناس مزاحمه ناس، على شنو؟ على شنو؟ شارع يستوعب 3 سيارات، انا حاط بيه 17 على شنو؟ اليوم اكو طاقات شبابية كلهم احترمهم وكلهم موجودين، هذا احكي لك على مستوى الشباب اللي جاي يجون، مو النخبة وعامو. انا مثبت روحي، خلي يجون وراي، الشباب اللي قبل زينين اللي عندهم تواجد وتواصل بالفضائيات والمبدعين خارج هاي المعادلة. اكو مبدعين اليوم؟ اكو كثير مبدعين. ناس وصلت كنجوم يستحقون؟ يستحقون. اكو موجود. اكو.